إلا كان عندك مشكل في الفياق في الصباح، وإلا كنتي ديما كتوصل معطل للخدمة أو للمدرسة لأنك كتبقى كل شوية تزيد 5 ديال الدقائق حتى كتلقى راسك تعطلتي، فهاد الفيديو غادي يعاونك بزاف لأنه كيقدم ليك 6 ديال الخطوات خديناهم من كتاب The Miracle Morning للكاتب ديالو هول إلرود. ولكن قبل ما نذكروا هاد 6 ديال الخطوات شاركوا معايا في القناة باش يوصلكم الجديد. الكاتب كيقول باللي كل مره كنزيدو فيها 5 ديال الدقائق ديال النعاس من بعد ما كتسوني لالاغم، بحال كنقولوا لراسنا بطريقه غير مباشره باننا كنفضلوا نبقاو فوق الناموسيه ما واعيينش بحتى شي حاجه دايره بينا بلاصه ما نوضوا نخدموا ونخططوا لمستقبلنا. وهذا الشيء كيهبط من مستوى العزيمه ديالنا واللي سماها الكاتب WUML واللي كتعني Wake Up Motivation Level. وباش نطلعوا من المستوى العزيمه ديالنا خاصنا نديروا بزاف ديال الخطوات. اول حاجه خاصنا نكتبوا شنو ناويين نديروا قبل ما ننعس. ثانيا خاصنا نبعدوا التليفون او الالارم على البلاصه اللي كنعسوا فيها باش نضطروا نوضوا من بلاصتنا باش نطفيوها. ثالثا غسل سنانك. هاد العمليه العقل ما كيفكرش فيها لانه كيديرها كل نهار، وهذا الشيء كيعطيه وقت اضافي باش يفيق بشويه عليه. رابعا شرب كاس ديال الماء باش ترطب الجسم ديالك لان من بعد 7 ديال السوايع ديال النعاس الجسم ديالك كيكون ناشف ومحتاج الماء باش يرطبه. خامسا دوش بالماء بارد حتى الماء سخون غير شويه يعني فاتر، ولبس حوايج الخدمه باش تقول للعقل ديالك انك فايق وواجد للخدمه. الكاتب كيهضر لينا ايضا على 6 ديال الحوايج اللي يمكن لهم ينقذوا الحياه ديالنا، سماهم The Life Savers منقذي الحياه، واللي كل حاجه فيهم خاصك ديرها لمده دقيقه واحده. اس كتعني سايلنس الصمت، لانه هو الوقت الوحيد اللي كنكونوا فيه واعيين بكل شيء 100%، وهذا الشيء كيعاونك باش تنقي عقلك من جميع الافكار السلبيه. الغرب كيستخدموا التامل باش يرتاحوا ويزيدوا من درجه الوعي ديالهم، وحنا عندنا الصلاه اللي كنرتاحوا فيها. كيعني بها التوكيد affirmation. خاصنا كل صباح لمدة دقيقة نقولوا أهدافنا بصوت مرتفع، لأن العقل ما كيفرقش بين الكذوب والحقيقة، وإلا بقيتي كتقول عبارات إيجابية لراسك فهاد الشيء غادي يعاونك باش تثق في راسك أكثر وتدوز نهار زوين. في كنعنيو بها visualization التصور. تخيل راسك باللي راك حققتي الهدف ديالك وحس بفرحة النجاح. هادشي غادي يخليك تخدم اكثر باش تحقق الاهداف ديالك. من exercise. دير اي حاجه ممكن تخلي قلبك يضرب بزاف لمده دقيقه واحده، لان الرياضه مهمه باش تزيد من تدفق الجسم، من تدفق الدم والاكسجين في الجسم ديالك وعقلك، وهذا الشيء كيخليك مركز مزيان وكيعطيك طاقه اكبر باش تدوز نهارك وانت ناشط. كتعني بها read اقرا اي حاجه مفيده لمده دقيقه واحده. واخيرا هي سكريبين الكتابه. ضروري خاص يكون عندك شي اجنده اللي كتكتب فيها اي حاجه كتخطر على بالك، لان الكتابه كتعاونك باش تخلص من الضغوط اليوميه وباش تفرغ عقلك من كاع الافكار اللي كتدور فيه. كان هذا هو ملخص كتاب The Miracle Morning، وإلا استفدتوا خليوا لي جيم ودمتم بخير.